هذه اللي كتشوفوا فيها الخوت راها كاينه تحت الارض. هذا هو بيت النمل، fourmilière. شحال من واحد قال لي خويا صلاح النمل قهرني في الدار، انا النمل اللي عندي ما كاين في الجرده ولا شي حاجة ما كنقيسو ما كندير ليه والو، ولكن واحد النهار هجم عليا النمل بزاف في الدار، ما عرفت ما ندير ليه. جربت الخل، جربت جافيل باش يمشي وداك الشيء. سبحان الله، النمل اللي في الدار كيكون ديما تابع واحد الطريق كيمشي منها وكيجي منها، كيهز منها الماكلة وداك الشيء. ولكن ملي كنوض في الليل كنشعل الضوء كنلقاه في الدار كاملة. نفعني مع غير الدواء الخوت. هذا voilà، هذا راه موجود، كيكون بحال واحد الجيل. خاصكم ديروا نقيطات في البلاصة اللي كتشوفوا النمل كيمشي وكيجي فيها. هذا راه به بحال السكر. اشنو كيدير هاد الدواء هذا؟ ملي كديروه كيهز هذيك المادة وكيديها لهذيك ال fourmilière، صافي من بعد ما كتبقاش تجي عندكم للدار. voilà الخوت، انا ما نصحكمش تقتلوا النمل اللي كيكون برا، ولكن لا دخل لكم للدار راه كيمحن. انا جربته محني بزاف، كنت كنفيق في الليل كنلقاه داير عليا في الدار كاملة. allez الخوت، في امان الله. هذا راه مزيان، الله يحفظكم، اتهلاو.